السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا أصدقاء؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم أحمد صالح بلقاء جديد في صناعة المحتوى عبر برنامج باوربوينت. وبناء على طلباتكم اليوم رح نخصص فيديو واحد فقط لا غير. أتمنى وأعتقد أنه هو رح يكفيكم في الإبداع بتصميم السير الذاتية الاحترافية وبأي قالب أنت بتشاءه. فلا هيك تابع معي هذا الفيديو خطوة بخطوة لحتى تاخذ مني المهارة الكافية تصميم أي قالب لأي سيرة ذاتية تقع عينك عليها. أصدقائي تكرما قبل ما نبدأ بهذا اللقاء ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو لأصدقائك لتساهم معي بإيصال أكبر قدر ممكن من المستفادين. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك مني كل جديد. وتكرما أتمنى منكم دعمي على قناة حكاية شغف. رح تشوفوا قائمة تشغيل خاصة بالنقطة البيضاء على الشاشة، وأيضا رابط القناة رح يكون موجود بصندوق الوصف إن شاء الله. ويلا مباشرة حتى نبدأ مع بعض بلقائنا لهذا اليوم. أهلا بكم أحبائي مرة تانية في برنامجنا الممتع باوربوينت. وبأي إصدار من إصدارات باوربوينت أنت قادر أنك تشتغل تصميم لسيرة ذاتية احترافية. تمام يا أصدقاء؟ طبعا نحن رح نراعي اليوم البروتوكول العام أو المعتاد أو المتعارف عليه لصياغة أو كتابة السيرة الذاتية الاحترافية تماما، بغض النظر عن المكان أو المنظمة أو عدد المهارات اللي أنت بتستخدمها. كون السيرة الذاتية تعد كهوية مهنية يجب أن تكون على مقدار صفحة واحدة فقط لا غير. مهما كانت مهاراتك عالية، تخصصاتك كثيرة، حاول تشتغل أكثر من قالب حسب التخصص اللي أنت تشتغل عليه. هذه النصيحة مقدمة لحضراتكم قبل بدء بالتصميم. يعني رح يكون في عندي نموذج من صفحة واحدة فقط لا غير ألخص فيه المهارات والخبرات والدراسات وكل شيء بهاي السيرة. الآن لما نحن رح نفتح برنامج الباوربوينت، أول خطوة رح نغير بفراغ العمل أي بمقاس التصميم. فرح نتوجه إلى قائمة التصميم وبنختار حجم الشريحة وبنعمل تخصيص لحجم الشريحة. رح نختار مقاس ال A4 وبننقر على الشرائح تكون عندها عمودية. أنقر على موافق ومن ثم تكبير لحتى يكون عندي فراغ العمل بمقاس ال A4 بشكل عمودي. أنقر باليمين في مكان فارغ ضمن الشريحة، ومن تخطيط بناخد شريحة فارغة. الآن راح أترككم في صندوق الوصف رابط لموقع الفريبيك الشهير والمعروف. راح تفتح الموقع الفريبيك وتكتب في حقل البحث فقط لا غير CV فقط لا غير هالحرفين، وأعطي مفتاح الانتر. راح يعطيني عشرات القوالب للسيرة الذاتية الاحترافية اللي أعتقد أنه أي حد فينا بيتمنى يكون عنده قالب لسيرة ذاتية بهيدي الجمالية. راح نتوجه إلى الفلتر أول شيء وبنختار الفري، يكون عندي القوالب المجانية. تمام يا أصدقاء؟ حتى يكون في عندي مقدرة للتحميل، وبنختار أي سيرة ذاتية. تمام، وبنبدأ بتحميلها والعمل عليها. خليني أفترض على سبيل المثال عندي شكل سمبل بسيط جميل رايق من السيرة الذاتية اللي هي على هذا الشكل. أنقر على مفتاح الداونلود وفري داونلود لحتى نحمل القالب عنا، وبختار مكان وليكن ديسكتوب، وأنقر على مفتاح السيف لحتى نحمل السيرة الذاتية. تمام يا أصدقائي؟ ورح نشوف السيرة الذاتية. هذا هو المجلد المضغوط الخاص فيها. رح نفك الضغط عنه. تمام، ونتوجه للمجلد. رح اشوف انه في عندي اكثر من ملف. عندي ملف الصور وعندي ملف إليستريتور حتى انا اعدل على السيرة الذاتية اذا كنت شاطر، او عندي برنامج ادوبي إليستريتور. لكن انا رح استخدم الصورة فقط لا غير واستخدم برنامج الباوربوينت. فرح انقر على الصورة وبسحبها الى داخل برنامج الباوربوينت. رح نشوف الصورة اجت معنا الان بهذا الشكل، في الى خلفية على شكل موك اب يعني، وفي الى ظل يعني، في الى مقاسات اضافية انا ماني محتاجها. فلهيك بحدد عليها. بنتوجه الى اقتصاص وبقوم بقص كل المساحات الزائدة اللي انا ماني محتاجها. تمام يا اصدقائي؟ بهذا الشكل بالضبط وبكل بساطة. تمام. طيب كمان بالجهة السفلية بنقص المساحات الزائدة وبرجع بنقر على مفتاح اختصاص. بنسحب الصورة على اعلى الشريحة وبنكبرها على ملء الشريحة بالضبط حتى تكون معنا على مقاس فراغ العمل تماما. أنقر باليمين وبنختار لها نسخ. شو بنختار؟ نسخ. خلني أسحبها على طرف شوي وبتوجه إلى الخلفية. أنقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق الخلفية، وبنختار التعبئة بصورة، وبنختار من الحافظة. كوني أخذت التمليت أو القالب للصورة كاملة كبي أو نسخ، بختار من الحافظة. فبنشوف أنه تم تعبئة الخلفية بالسيرة الذاتية. رح نعمل شفاف أو بناخذ من شفافية لحتى تساعدني فقط كمخطط
إنشاء الرسم أو لإنشاء التصميم. الآن هي الصورة أقوم بحذفها، ما ضليت محتاج لها إطلاقا. راح أبدأ يكون في عندي مخطط وأنا أشتغل عليه. هذا هو المقصود في مهارة اليوم، أنه أنت فيك تطلع أي قالب موجود من قوالب السيرة الذاتية الاحترافية وتشتغل عليه بنفس المقاسات، نفس الأدوات، نفس الكلمات، نفس البروتوكول والتصميم، وتشتغل على نفس التصميم، وبعد ما تزيل يلي بالخلفية وتحصل على تصميمك الجديد. يعني على سبيل المثال أنا محتاج يكون في عندي صورة شخصية بهذا المكان، فبتوجه إلى إدراج وبنختار من الأشكال دائرة، أنكر مع السحب مع مفتاح الشيفت طبعا لحتى أرسم دائرة بهذا المكان وتتضمن بداخلها الصورة الشخصية. خلني أختار بدون إطار. التعبئة الآن بأي لون ما عندي أي مشكلة فيها، فقط هو موضوع راح يكون عندي شو هون موضع الصورة الشخصية. موضوع الاسم وأنت شو بتبيع. يعني على سبيل المثال أحمد صالح داتا انتري مدخل بيانات، فبكتب الاسم بالإنجليزية بنمط جميل، بكتب أحمد صالح داتا انتري، تمام، فقط لا غير. أو مثلا مدرب تكنولوجيا معلومات، فبكتب IT ترينر. يعني المسمى الوظيفي لك أنت شو بتقدم والاسم بكل اختصار فقط لا غير، من خلال إدراج مربع نص أو شكل وورد أرت نفس الشيء، ما راح يفرق معك. وبكتب الاسم وليكن عندي أحمد، تمام، بكتب الاسم لحال وبحط الكنية أسفل منها لحال، وبشتغل على موضوع تنسيق الخطوط، وما أعتقد الأمر صعب عليكم إطلاقا، تمام. وليكن عندي الاسم بهذا الشكل، أخذ منه كنترول زائد دي، تمام، وبكتب صالح، تمام. وبنعمل تنسيق تاني للكنية، بشيل البولد بنصغر شوي، بنعطي تباعد للأحرف شوي، تمام، وبنحطها بهذا المكان، تمام. نفس المبدأ موضوع الوصف الوظيفي الخاص فيك. موضوع التصميم اللي راح يكون عندي بهذا المكان، تمام، اللي راح احط فيه مواضع الاتصال او منصات التواصل الاجتماعي حتى تتم المتابعه عليه، او اللغات والهوايات. فانا بتوجه الى ادراج وبنختار من اشكال المستطيل، وبرسم مستطيل بكل بساطه على هالمكان اللي هون. هذا مستطيل على قدر المكان بالضبط، وبختار له بدون اطار، وبختار اللون وليكن عندي ايضا من هذا اللون، تمام. وخلني اعمله شوي شفاف لحتى نحن نشوف الاجزاء يلي خلفه بالتصميم، تمام. نفس المبدأ بختار ادراج مستطيل، خلينا نكبر شوي، مستطيل، وبنكر مع السحب لحتى ارسم مستطيل، تمام، بهذا المكان كمان بالضبط بدون اطار. وبختار له تعبئة مثلا بهذا اللون، خليني اسحبها شوي. الان بنتوجه الى ادراج وبناخذ مربع نص وبرسم مربع نص بهذا المكان وبكتب الكونتاكت، تمام. طيب بحدد المستطيل الخاص بمربع النص وبختار اي نوع للخط، وليكن على سبيل المثال، تمام، بهذا الشكل. اذا حبيت تغير حالة الاحرف، عندك احرف كبيرة بهذا الشكل، نغير ونصغر حجم الخط ونختار باللون الابيض، وبنقر مع السحب وبرسمه او برسله عفوا على المستطيل، وبدمج الاثنين بشكل واحد، كنترول زائد جي، وبسحبهم على هذا المكان بالضبط. بختار كنترول زائد دي تكرار وبسحبها لهون، وبغير فقط المسمى. نفس المبدأ، كنترول زائد دي وبسحبه وبطبقه على شكل المقابيله، وكنترول زائد دي نفس المبدأ وبسحبه على هذا المكان. هيك بيكون خلصنا الآن من الشكل الافتراضي، تمام يا أصدقائي. طيب الآن حتى نعمل المخطط الكامل للسيرة الذاتية، كل ما هو عليك إدراج خط رسم، هذا خط الرسم، وبنقر مع السحب لحتى ارسم خط رسم. انا ضاغط على مفتاح الشيفت طبعا بهذا المكان، خلي اختاره باللون الاسود، ونعطي سماكه للاطار يعني اكثر شوي مناسب نوعا ما، وبتركه على الخط يعني الاصلي كوني عم بشتغل الان على نفس القالب، تمام. بختار كنترول زائد دي، تمام. طيب ونفس المبدأ بسحبه على الإديوكيشن، وكنترول زائد دي، وبنسحبه على الخبرات العملية على هذا المكان يا أصدقائي، تمام. وعلى المهارات أيضا كنترول زائد دي حتى يتوافق عندي هون كمان عند المهارات. طيب بنرجع على About Me. طيب قبل ما نشتغل بأباوت مي أو حولي، في عندي دوائر بحط عليها الأيقونات. هيدي الدوائر بحط عليها الأيقونات عبارة عن إدراج من أشكال دائرة، أنكر مع السحب لحتى أرسم دائرة تقريبا تكون معي بقد المساحة. فيك تكبر شوي، أضغط كنترول مع الشيفت وبنكبر كمان حتة إضافية، تمام. كمان حتة إضافية، تمام. هذه المساحة يعني تحكم فيها أنت على 100 مهلك. وبنختار أي لون، وليكن على سبيل المثال بهذا الشكل يا أصدقائي، وبرسم الدوائر على نفس الشكل. وأنا بكون محضر الأيقونات سواء من أحد المواقع، رح أترك في صندوق الوصف رابط لموقع لتحميل الملفات الBNG والأيقونات. بحال ما توفر عندك إصدار 2016 لتحميل أيقونات، بإمكانك تشتغل نفس المبدأ تماما. خلني أختار وليكن في عندي اتصال، نختار على سبيل المثال هذه الأيقونة وأنكر على مفتاح الإدراج،
تمام. هذه ايقونه راح نقوم بتصغيرها بالضغط على مفتاح الشيفت وبسحبها للاعلى. تمام، يكون معي بهذا المكان. بكل اختصار الامر ما صعب اطلاقا اطلاقا، فانت فقط محتاج الفكره العامه للسيره الذاتيه. طيب، ما تبقى هي عباره عن مربعات نصوص، وبتنظم النصوص بداخلها بكل اختصار وكل بساطه. عباره عن مربعات نصوص، تمام يا اصدقائي، وبتنظم يعني المرحله الاولى للتعليم، مرحله الثانيه للتعليم، مرحله الثالثه مع التواريخ مع وصف لكل مرحله. نفس الشيء الخبرات العمليه، العمل الاول، العمل الثاني، العمل الثالث، وصف بسيط عن كل عمل والتاريخ اللي قضيته بهذا العمل. وعندك المهارات نفس المبدا، انت هون كمان بتجيب الدوائر الصغيره وبتعمل مخطط بياني يعني او شبه المخطط البياني عن المهارات اللي انت حاملها. تمام يا اصدقاء، بهذا الشكل بيكون انت صممت سيرتك الذاتيه. بس يلي انتهيت، طب رح توجه الى تنسيق الخلفيه، عفوا رح اتوجه الى تنسيق الخلفيه وبناخذ تعبئه خالصه تمام باللون الابيض لحتى نحن نزيل الصوره يلي حفظناها بالخلفيه. وبتقوم الان بحفظ سيرتك الذاتيه بهذا الشكل وبهذه البساطه. يعني فيك تختار مثل ما حكيت اي قالب سيره ذاتيه الان انت فيك تصممه، اي قالب تماما انت فيك تصمم سيره ذاتيه وفقه. فبتشوف عندك العشرات والعشرات، كثير انطلب وكثير قدمنا وحكينا عن تصميم السيره الذاتيه تمام. فانا توقعت اليوم بمهاره جدا بسيطه ممكن اقدم لك اياها، ممكن انت تصمم عشرات القوالب للسير الذاتيه بنفس الطريقه تماما. اتمنى ان شاء الله اكون قدمت لحضراتكم شيء جميل ونافع ولا يكفيكم. وبصراحه انا بتمنى انك تبتعد عن موضوع انك تسحب قالب واحد وتشتغل على نفس القالب، لان غيرك راح يحمل نفس القالب ويشتغل عليه. حاول انه انت تكون قالب خاص بيك بالالوان وبالترتيب بكذا الى ما هنالك، بالاخص انه عدد الخبرات والدراسات والمهارات من شخص لشخص بتختلف. فلهيك التعديل على قالب جاهز انا لا انصحك فيه. لهيك وايضا انا كثير مهتم انك انت تبدا بالتصميم ضمن برنامج باوربوينت وتاخذ مني هذه المهارات. القاكم على خير يا اصدقائي واترككم برعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله.